السلام عليكم، مرحبا بكم. اليوم عندنا mini tacos بطريقة سهلة، كيجي رائع الصراحة. نتمنوا تجربوا هاد الوصفة. ما عليكم، عندكم بصلة، فلفل حمراء، فلفل خضراء وشرائح جداد معهم التوابل ديالهم. هنايا كنعملو بصلة مع فلفل حمراء في المقلة، نزيدو فلفلة خضراء ونزيدو التحميرة ديال الدجاج بهاد الطريقة هادي. نخليهم شوية يتشحروا. من بعد ما شحرناهم غادي نخويو عليهم الدجاج. وصفة سهلة كتجي واعرة الصراحة، mini tacos. هنا غادي نشدو ورقة ديال تاكوس، غادي نقطعوها على مثلثات، غادي نعملو cornet سهلة بحال الطريقة هادي. نعملو cornets بارطاجوا معنا الفيديو باش ان شاء الله ديما يوصلكم الجديد. دائما وصفات باقل تكلفة. هنا من بعد ما نعملو cornets غادي ندخلوهم واحد 5 دقائق في الفران، يكون الفران شاعل، غير يشدو راسهم شوية يتحمروا ونخرجوهم. هانتوما كتشوفوا هنايا عملت كمية صغيرة باش تشوفوا. هنايا عملنا موزاريلا على الخليط ديالنا، وغادي نشبرو دانون طبيعي، يعني كيعوض crème fraîche. اللي ما عندوش crème fraîche يعمل دانون ياغورت طبيعي. غادي نخلطوه مع الخليط ديالنا. غادي نبقاو نحركو. هنا غادي نعملو la sauce ديال الطاكوس. هنايا مايونيز مع كيتشوب والحار، هادي كتعوض la sauce algérienne بطريقة بسيطة. اذا عندكم الموطارد عملوها، ما عندكمش عملوا غير مايونيز كيتشوب الحار. هنا من بعد ما عملنا الحشوه ديالنا خرجنا ال cornet من الفران، غادي نعمروهم على الطريقة هادي. كيجيو الصراحة واعرين بزاف. غادي نعملو la sauce من فوق. غادي نعملو شوية د موزاريلا. هانتوما كيفاش كيجيو الصراحة رائعين. نتمناو تجربوا هاد الوصفة. ما عليكم بارطاجيو معنا الفيديو يوصلكم ديما الجديد. بالصحة والراحة.